استقر في قرطاج حنبعل. هذه كعبة sous béton bitumé. فما برشا حاجات bitumé، sous béton. شوف الحالة اللي وصلت لها، savoir قداش عندنا هذيك في نهارين ثلاثة، كل شيء نحاول حالة يدهور البحر باش تريش كل شيء. donc البحر كله عايم، يعني ظلال البحر فوق الماء. هذا لون البحر، لونه مستخضر. هذا لون البحر الاخضر تشوفوا فيه. donc اكبر غلطه السيد اللي قاعد يعوم ما فماش، البحر السيادة ما فماش، البحر غامق، اخضر غامق. شوف لون البحر، معناها تقول l'ONAS قاعدة تصب فيه، حاشاكم، mais ماهوش l'ONAS هذه. Apparemment فما حاجتين، يا اما شوفك السيبيا بنت شيء فوق الماء، معناها الحوت فوق الماء يحوس ميت. voilà، هنا الطحالب، معناها les algues، الحشيش هذايا كي يتكاثر برشا يولي كهو ياكل الاكسجين وينحي الاكسجين من الماء والحوت يموت. هذا حال كرتاج، هذا حال كرتاج exactement. شوف donc حتى البحار معناها خارج يرمي بالشباك نتاعو، معناها كي طلع الحوت تبيعه للمواطنين، انت شنو اللي باش تعطيهم انت؟ savoir الحوت هذاك التحليل نتاعو شنو هو بالضبط، صالح للاكل ولا؟ voilà، هذه حالة كرتاج، هذه كرتاج تحديدا دار البي، دار البي ومدينة دار البي كده، فاهم، بيت الحكمة معناها اللي هي دار البي القديمة. وكهو السيد يعوم شيخ ناصر ما على بالوش. عباد زادت تعوم من ال partie تاع تحت النبتون، قاعدين غاديك معناها يعوموا زاد كيف كيف. هذيك حالة البحر، وربي يقدر الخير، الله يقدر الخير.